برنامج إيران النووي قضية ملأت الدنيا وشغلت الناس. كيف استهدف المفاعل الإيراني النووي في ناتاناز بالرغم من التحصينات الأمنية؟ وكيف دمر 1000 جهاز طرد مركزي من غير رصاصة أو طلعة جوية؟ ومن الذي استهدف إيران بالسلاح السبراني؟ وما طبيعة هذا السلاح السبراني الذي باغت الحكومة الإيرانية من حيث لم تحتسب؟ مرحبا بكم. برنامج إيران النووي له مكانة خاصة في الأجندة الإيرانية الوطنية، والحكومة تسوق له عبر حملات دعائية لتغذية شعور الفخر لدى المواطنين، بل إنها حددت 9 من أبريل من كل عام ليكون اليوم الوطني للتقنية النووية. هذا البرنامج كان دائما محل صراع بين إيران والدول الغربية، كما كان مصدر قلق للعديد من الدول العربية والإقليمية في المنطقة. ليش؟ لأن نجاح إيران في مسعاها يعني هيمنتها على المنطقة إلى أبد الآبدين. السلاح السبراني الذي استهدف المفاعل الإيراني النووي كان سلاحا جديدا لم يستخدم من قبل على الإطلاق، يعني كان فتحا جديدا في عالم الحروب إن صح التعبير. وكان من تطويره وتعقيده الشديد أن خبراء أمن المعلومات الروس والأوروبيين أصيبوا بالهلع عندما اكتشفوا هذا الفيروس في فترة متأخرة لاحقا. هذا السلاح السبراني باغت إيران من حيث لم تحتسب، ودمر 1000 جهاز طرد مركزي لتخصيب اليورانيوم في مفاعل ناتاناز. هذه المجزرة السبرانية إن صح تسميتها بالمجزرة كانت في الحقيقة هي عبارة عن حلقة في سلسلة حلقات من صراع طويل ممتد. لذلك من الحكمة ألا ندرس هذه القضية أو هذا الموضوع بشكل تقني بحت معزول، بل يجب أن نضعه في سياقه الصحيح، في السياق السياسي والجيوسياسي في المنطقة. اسمحوا لي قبل الحديث عن تفاصيل هذه الهجمة السبرانية أن آخذكم في رحلة مختصرة وسريعة عن أهم محطات برنامج إيران النووي حتى نفهم موقع الهجوم السبراني من الإعراب. قد تتفاجؤون إذا علمتم أن إيران حصلت على أول مفاعل نووي لها من قبل الولايات المتحدة الأمريكية التي تحاربها الآن، أيام ما كانت علاقتهم سمن على عسل. أول مفاعل حصلت عليه إيران كان لغرض البحث العلمي ولغرض توليد الكهرباء، إلا أنه في الحقيقة كان قد بذر البذور الأولى لبرنامج إيران النووي الحالي. حصل هذا خلال حكم الشاه الذي كان حليفا موثوقا للولايات المتحدة الأمريكية، وكانت علاقة قريبة والسمن على عسل بشكل لا يوصف، لدرجة أن إدارة الرئيس الأمريكي وقتها نيكسون كان لديه مقترح فكرة أن تقوم إيران وباكستان بمشروع مشترك لتوليد الطاقة السلمية من قبل مفاعلات نووية في إيران. وتشير بعض الأدلة أن الشاه كان بالأصل يفكر في مشروع نووي وطني بسبب كونه الحليف الوثيق للولايات المتحدة الأمريكية، بل إن الشاه كان يرى في نفسه، طبعا هو شرط المنطقة، وكان يرى في نفسه أن إيران كانت ولا تزال ويجب أن تكون القوة الطبيعية المهيمنة على المنطقة بأسرها. في عام 1979 للميلاد حصلت ما تسمى بالثورة الإسلامية الإيرانية. طار الشاه وجاء الخميني، اختلفت الرؤوس لكن مع نفس الأحلام الإمبراطورية، مع اختلاف بسيط في التفاصيل وتوتر مع الحليف السابق الولايات المتحدة الأمريكية. توقف الأمريكان عن دعمهم لإيران وطلبوا من الدول النووية المزودة بالتكنولوجيا منع تزويد إيران بالتكنولوجيا النووية المطلوبة. حصل نقل سري للتقنية من باكستان لإيران في منتصف الثمانينات عن طريق العالم النووي الباكستاني عبد القدير خان، الذي قام بنقل التقنية لإيران ولعدة دول أخرى. قام عبد القدير خان بنقل تصاميم لمشروع السلاح النووي ومعدات لبعض الأدوات من باكستان لإيران عن طريق دبي.
ثم قرر الإيرانيون بناء البرنامج النووي في منتصف التسعينات، وحصلوا على بعض الدعم من روسيا ومن الصين. ما بين عام 2002 و2005 كانت الولايات المتحدة الأمريكية في أوج قوتها العسكرية واندفاعها العسكري، حرب أفغانستان، حرب العراق، وكانت المنطقة على صفيح ساخن تماما. فخاف الإيرانيون وقتها من أن يتهور الرئيس الأمريكي جورج بوش ويقوم بقصف لإيران أو تدخل عسكري فيها، فهدوا اللعب قليلا وقيدوا من بعض أنشطتهم النووية خلال تلك الفترة. ثم في عام 2006 كانت أمريكا تغوص في الوحل العراقي بسبب تصاعد الهجمات ضد الوجود الأمريكي في العراق، الأمر الذي جعل أمريكا من الناحية السياسية والاقتصادية والعسكرية والإعلامية منغمسة في العراق، وأصبح تركيزها في دول الجوار أقل من ذي قبل، مما منح إيران هامشا واسعا للتحرك واستغلال انخراط أمريكا في العراق ليبدأوا بتخصيب اليورانيوم في مفاعلاتهم وإنتاج أجهزة طرد مركزية، يعني غاب القط العب يا فار. في نفس العام 2006 قررت حكومة أو يمكن حكومات معينة القيام بتحرك سريع وفاعل وإبداعي لتعطيل التقدم النووي الإيراني ولإجبار إيران على الجلوس على طاولة المفاوضات. استغرق تنفيذ هذه العملية فترة طويلة من الوقت، وكانت من أعقد العمليات السبرانية التي لم يحدث مثلها لا من قبل ولا من بعد. في عام 2008 قام الرئيس الإيراني الأسبق أحمدي نژاد بزيارة إعلامية إلى مفاعل ناتاناز النووي لأجل إيصال رسائل للداخل وللخارج، لكن ما لم يدركه نژاد ولا فريق الأمني والسياسي والإعلامي أن الصور التي ظهرت لزيارته في الإعلام كانت من أحد العوامل التي ساعدت وسهلت في الهجوم السبراني على مفاعل ناتاناز. ليش؟ لأن هذه الصور الإعلامية العامة قد أظهرت أنواع وموديلات أجهزة الطرد المركزية الإيرانية، مما ساعد مطوري السلاح السبراني على معرفة نوعه لتطوير وتوأمة أكواد أو رموز رقمية تتوافق مع هذه الآلات. في أحد الصور كانت تظهر أجزاء من شاشة الحاسب برنامج سكادا الذي يستخدم لمراقبة الإجراءات، والذي كان ظاهرا في الصورة أن شاشة سكادا تحتوي على ست مجموعات من أجهزة الطرد المركزية، وكل مجموعة تحتوي على 164 وحدة. عندما حصل الهجوم السبراني لاحقا كان مبرمجا للهجوم على 6 مجموعات من أجهزة الطرد المركزي، وكل مجموعة تحتوي على 164 وحدة. تم أخذ هذه كذلك من الصور. وبالمناسبة أحد العلماء النوويين الإيرانيين الذي كان ظاهرا خلف أحمدي نژاد قد تم اغتياله بعد بضعة أشهر. على فكرة، لا أحد يعلم بالضبط متى بدأ الهجوم السبراني على إيران، ولكن ما نعلمه بالتأكيد أنه تم اكتشاف هذا الهجوم في أواخر عام 2010. لم يكن الإيرانيون على علم أنهم واقعون تحت هذا الهجوم لحوالي 5 أشهر، يعني الجماعة نايمين في العسل تماما وهم لا يشعرون بذلك. وعلى فكرة، هذه من أهم مزايا الحرب السبرانية، أن الضحية لا يدرك أنه واقع تحت الهجوم السبراني. لمن فاتته الحلقة الأولى بإمكانكم مشاهدتها للاطلاع أكثر على هذا الموضوع. طيب، ما هي هذه العملية التي استهدفت إيران؟ في الحقيقة هذه الهجمة السبرانية تعتبر تأكيد أول سلاح رسمي سبراني يستخدم من قبل حكومة أو حكومات ضد حكومة أخرى، ولهذه العملية اسمان: الأول عملية الألعاب الأولمبية أو Operation Olympic Games، والاسم الثاني لها ستاكس نت. الاسم الأول هو الاسم الذي أطلقته الدوائر الاستخباراتية على عملية الهجوم السبراني ضد المفاعل النووي ناتاناز، ونحن كأناس عاديين لم نكن على علم بهذا الاسم إلا منذ فترة قريبة، عندما تم تسريبه من قبل دوائر استخباراتية إلى إعلاميين أجانب. أما بالنسبة للاسم الثاني ستاكس نت،
فهو الاسم الذي أطلقه على هذه العملية خبراء الأمن المعلوماتية وخبراء الأمن السيبراني عندما اكتشفوا هذا الفيروس في آخر 2010 من غير أن يدركوا كنهه في البداية. مفاعل ناتاناز منشأة محصنة تحت الأرض بحوالي 8 أمتار، سمك الجدار فيها يصل إلى متر كامل، وغير متصلة بالإنترنت تماما كإجراء أمني احترازي لحمايتها من الاختراق، كما أنها محاطة من الخارج بمعدات وأدوات عسكرية ومضادات طيران لحمايتها من أي هجوم عسكري محتمل ضدها. يحتوي مفاعل ناتاناز على أجهزة طرد مركزية تستخدم لعزل نوع نادر من اليورانيوم بعملية معقدة تهدف لأجل توليد الكهرباء أو كذلك لأجل صناعة سلاح نووي جديد. أجهزة الطرد المركزي يا جماعة الخير هي أجهزة أسطوانية الشكل، طويلة أسطوانية الشكل، تدور بسرعة كبيرة للغاية حوالي 300 متر في الثانية الواحدة، وهذه الأجهزة مرتبطة بكمبيوتر تحكم صغير بحجم اليد اسمه PLC، وهذه المعلومة من المهم أن نتذكرها. ما هو PLC؟ PLC هو كمبيوتر صناعي رقمي صغير بحجم قبضة اليد يستخدم للتحكم في العمليات الصناعية مثل معامل الأدوية، هو الذي يستخدم في المصاعد صعودا وهبوطا، هو الذي يستخدم في التحكم في إشارات المرور وحركة القطارات. فهذه أهمية كبرى للPLC، والذي كان كذلك مرتبطا بأجهزة الطرد المركزية في ناتاناز الإيرانية. السلاح السبراني ستاكس نت هو برمجية خبيثة مدمرة صممت بطريقة بحيث ينسخ نفسه تلقائيا وينتشر من غير اتصال بالإنترنت بمجرد الدخول إلى الشبكة، وخلق أو صنع بالتحديد ليتسلل إلى PLC الخاص بجهاز التحكم بأجهزة الطرد المركزية في ناتاناز الإيرانية. صمم هذا السلاح السبراني بأن يعمل عن طريق USB. بمجرد أن يتم وضع USB في أحد الأجهزة في ناتاناز يبدأ العمل تلقائيا والانتشار ليحصل الهجوم السبراني. هذا يعني أن العامل البشري كان هو الخطوة الأولى الأساسية لإنجاح العملية. بكلمات أخرى يعني كان يجب على أحد ما، سواء كان جاسوسا أو عفويا أو غير عفوي أو شخص لا يدري، أن يأخذ هذا USB ويضعه في داخل الأجهزة ليبدأ بالانتشار والعمل داخل مفاعل ناتاناز. برمجية ستاكس نت كانت معقدة بشكل كبير لا يوصف، لدرجة أن حجمها كان أكبر ب20 مرة من حجم البرمجيات الخبيثة المألوفة حول العالم. بل إن أحد الأكواد أو أحد الرموز فقط في هذا السلاح السبراني كان يحتوي على 15,000 سطر. حتى أوضح لكم تعقيد هذا السلاح السبراني، فإن تحليل البرمجيات الخبيثة عادة يستغرق ما بين 5 دقائق إلى أسبوع كامل من قبل خبراء الأمن المعلوماتيين. أما في حالة السلاح السبراني ستاكس نت فقد استغرق الأمر أكثر من 6 شهور لمعرفة واكتشاف تفاصيل هذا الفيروس. ستاكس نت كان سلاحا سبرانيا تم الاستثمار فيه بسخاء مالي وعلمي وتقني رهيب للغاية، لدرجة أنه اكتشف 5 ثغرات أو 5 نقاط ضعف لم تكن مكتشفة أو معروفة من قبل، وهذا ما يسمى تقنيا بالزيرو داي اكسبلويت. اكتشاف ثغرة أو نقطة ضعف غير مكتشفة من قبل وغير معلومة لدى شركات مضادات الفيروسات هي عملية تقنية معقدة. لأجل ذلك فإن ستاكس نت كان يحتوي على 5 ثغرات في النظام لم تكن معلومة لأحد من قبل. تكلفة إيجاد وبناء اختراق هذه الثغرة تصل إلى $100,000 أمريكي. ستاكس نت كان يحتوي على 5 ثغرات أي $500,000 أمريكي فقط. تكلفة بسيطة لهذه الثغرات عدا عن تكاليف التقنية والمادية والأمنية والاستخباراتية الأخرى. مجرد دخول ستاكس نت للمفاعل النووي قام بنسخ نفسه والانتشار بحثا عن PLC جهاز التحكم الذي يتحكم في أجهزة الطرد المركزية. وقام السلاح السبراني الفيروس بالاختباء لمدة 13 يوم
من غير أن يظهر أي علامة على وجوده، واستمر بالمراقبة والتخزين وتدوين البيانات، لأنه سيستخدمها لاحقا لخداع العلماء والموظفين في المفاعل النووي. كما تذكرون فإن سرعة أجهزة الطرد المركزي 300 متر في الثانية الواحدة. بدأ الفيروس بالدخول والتسلل إلى أسطوانات أجهزة الطرد المركزي والتحكم فيها عن طريق تسريعها وتبطيئها بطريقة مباغتة حتى تكسر هذه الأجهزة من قوة الضغط وعدم اتساقه. كان الأمر يدعو للذعر والهلع. أجهزة الطرد المركزي تتحرك يمنى ويسرى وتكاد تخلع من مواقعها، والموظفون ينظرون غير مدركين ما الذي يحصل لهذه الأجهزة. هرع العلماء والموظفون لأجهزة التحكم ولشاشات الحاسب التي تراقب عمل أجهزة الطرد المركزي لتخبرهم بالإشكال حتى يتداركوه ويتم حله تقنيا، لكن كانت هذه الأجهزة التحكم والحواسيب تخبرهم أن كل شيء على ما يرام، وهذه هي الخدعة. تذكرون عندما قلنا أن الفيروس اختبأ لمدة 13 يوم يراقب ويدون؟ كان قد حصل على هذه البيانات في وضعها الطبيعي، نسخها، ذهب إلى التحكم، عطله من التحديث، ووضع هذه البيانات القديمة لتكون كأنها حالية ومعاصرة وجديدة. كانت الأسطوانات أو أجهزة الطرد المركزية تتحطم يمنة ويسرى، والموظفون في حالة وجر وخوف، وشاشات الحاسب تقول لهم السماء صافية والعصافير تزقزق. علمت الولايات المتحدة الأمريكية من مصادر استخباراتية أن الحكومة الإيرانية قامت بفصل مجموعة من الموظفين والتقنيين في المفاعل النووي ناتاناز لاعتقاد الحكومة أن تحطم أجهزة الطرد المركزي حصلت بسبب إهمال أو خطأ بشري. هذا كله جعل الأمريكان يكسبون مزيدا من الوقت ويدفعون بالإيرانيين إلى طاولة المفاوضات. قالت المنظمة الدولية لتنظيم السلاح النووي International Nuclear Regulatory Association أن هناك حوالي 1000 جهاز طرد مركزي قد تعطل في إيران خلال فترة 5 أشهر. حتى هذه اللحظة لا يوجد دليل مادي ولا أي جهة تصرح أو تنسب لنفسها أنها قامت بهذه العملية، لكن التعقيد الأمني والاستخباراتي والتقني يخبرنا أن هذه العملية لم تكن لتحصل من قبل هواة أو مجموعة محترفين يخططوا للسطو العادي أو سرقة بيانات أو بعض الأموال هنا أو هناك. كان هناك جهة قوية خلفها، وكان الهدف هدف كبير، صيد ثمين كما يقال. والحق يقال أن هناك قلة قليلة من الدول في ذلك الوقت 2008 و9 و10 لديها هذه الإمكانيات التقنية الهائلة للقيام بهكذا هجمة سبرانية. وأصابع الاتهام تشير إلى الاستخبارات الأمريكية والموساد الإسرائيلي والاستخبارات البريطانية، بل أن الكثير يقول أنها كانت عملية استخباراتية سبرانية مشتركة بين الأمريكان والإسرائيليين، وشارك فيها بريطانيا، والبعض يقول بعض كذلك من دول الاتحاد الأوروبي، لأجل تركيع الإيرانيين، ولربما نجحوا في ذلك مرحليا. لم يقر الأمريكان بهذه الهجمة على الإطلاق، بل إن رئيس الاستخبارات المركزي الأمريكي السابق مايكل هيدن قال: تحطيم 1000 جهاز طرد مركزي هو في الحقيقة أمر جيد. طبتم وطابت أوقاتكم.